الغزالات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ عيدكم مبارك سعيد باش ما تمنيتو بالخير وبالسعاده وبالرزق وبالتيسير وبراحه البال. رمضان بالسلامه وما بقى ليه والو، غير شي يومين تقريبا وصافي. باي باي رمضان ان شاء الله. الى العام الجاي، الى بقى العمر والى طولنا الله في العمر. اكيد رمضان كنا كيعجبنا وكيعجبونا الاجواء ديالو، كنبغيو نحتفلوا به، كنبغيو نستغلوا اي دقيقه في الشهر الفضيل باش نديروا بزاف ديال الحويجات، منها التقرب الله سبحانه وتعالى، الصلاه، الصدقه، العبادات، صله الرحم، كلشي كنبغيو نديروه في رمضان على حقه وطريقه. هذا هو الشهر الوحيد في العام اللي اش غنقول لكم، هو اللي تقريبا كلشي كيشد فيه طريق الله، وكلشي كيبغي يدير الحاجه كما هي وما يحسش براسو راه مقصر، رغم اننا خصنا هادشي نديروه على طول العام، ولكن الشهر الفضيل بالضبط شهر رمضان كتكون عنده ميزه خاصه. داكشي علاش اليوم ومن خلال المينياتور كيف كتشوفوا جيت نبارطاجي معكم مشتريات ديالي وحويجاتي للعيد. المشتريات اللي في العيد كلشي كيشريو، حتى شي واحد ما يقول لي لا، وكاين ناس كلشي على حساب القدره ديالو، اللي عنده واللي ما عندوش كلشي يفرح راسو وكيفرح وليداتو. ما تسنيش شي حد يفرحك، وما تسنيش شي حد يعطيك، وما تسنيش شي حد يجيب لك. فرحي راسك وفرحي وليداتك بداكشي اللي قسم لك الله وداكشي اللي عندك، هذه هي اهم حاجه. داكشي علاش اليوم اول مره في القناه غادي نبارطاجي معاك الحوايج ديالي انا بالضبط اللي شريت لراسي، ماشي شي حاجه كثيره كما قلت لكم، على حساب القدره ديالي وعلى حساب الامكانيات ديالي. حتى انا بغيت ندير الجلابه ديال العيد، وحتى انا بغيت نفرح براسي، وكما قلت لكم هادو حويجات كيفرحوا الوليدات، وكنعلموا الوليدات حتى هما يعيشوا هاد الشيء مع ولادهم من بعد من يكبروا، كما علمونا حنا والدينا الفرحه ديال العيد، فاش كانوا كيكسيونا، فاش كانوا كيوجدوا الحلوى، فاش كانوا كيديروا شحال من حاجه. يعني هاد الشيء راه جاي ابا عن جد، ماشي اليوم عاد خرجناه حنايا. كنا كنتكساو، كانوا والدينا حتى هما كيتكساو، كيشريو جليلبات وكيشريو الكنيدرات وكيشريو كلشي، فنفس الشيء غادي نديروه مع وليداتنا. اول حاجه غادي نوريكم هي اختي الجلابه انا لابساها. شوفوا معايا الجلابه كيفاش دايره البنات، وقولوا لي الراي ديالكم. الجلابه كريب البنات. شوفوا معايا، شوفوا الخدمه ديالها كيفاش دايره، مطروزه بهاد جوج لوينات، البيستاج والفيولي، وفيها لي زيستراس، وفيها هاد النبات هذا. كتجي زوينه بالنسبه للثوب كما قلت لكم كريب، وانا شريته هكا مخدوم وديته غير عند الخياط خيطته. يعني هاد الطرزه كتجي في الثوب. شوفوا معايا الطرزه كتجي على الطول ديال الصدر. شوفوا كيفاش كتجي، انا درت ليها خياطه مخزانيه كما كتشوفوا معايا. الخياطه درتها في هاد جوج لوينات كما كتشوفوا، في اللون الجلابه الخضيضر، وفي هاد الفيولي اللي كاين منه شويه في الطرز صراحه. ودرت ليها غير عين وعقده كما كتشوفوا معايا في جوج لوينات. هذه هي الخدمه اللي درت. شوفوا القبيب حتى هو كيفاش كيجي من هنا من الجناب بجوج لوينات، كتجي زوينه صراحه. شوفوا معايا كتجي فنه، والثوب حتى هو خفيف وزوين وطايح. كما قلت لكم انا شريته بحال هكا مخدوم، ديته غير عند الخياط وخيطوا ليا بهذا الشكل هذا. شوفوا معايا، وخديت لي هذا الفولار كما كتشوفوا. الفولار خديته تقريبا نفس اللون اللي عندي في الجلابه، باش هكا يجي يخرج اللون اكثر. مبغيتش ندير هذا اللون هذا ديال الثوب لانه ما غاديش يجي زوين. درت هذا، تتقولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاني، واش جاني زوين. الراي ديالكم كيهمني البنات، انا بارطاجيت معكم باش تقولوا لي الراي ديالكم في الفولار وفي الجلابه كيفاش جاوكم. الصنيديله انا لابساها نوريها لكم. الصنداله انا كيعجبني هذا الستيل اللي السميله ديالو بحال هكا كتكون غليظه هكا من اللور، لانه ما تيضرنيش في قدمي وما تيضرنيش في ظهري، كيكون مريح. خديتها فيها هاد لي زيستراس حتى هي من هنا. شوفوا هي كتجي سامبل وفيها غير هاد لي زيستراس صافي. هاد الشكل هذا خديتها في البيج، كتجي زوينه. وكما قلت لكم انا كيعجبني هاد الستيل هذا اللي كيكون الطالون ديالو كبير وغليظ، كيجي زوين وكيجي مريح وما كيعييكش. يعني انا كنلبس هذا النوع هذا ديال لي طالون ما كيعينيش، واخا كنمشي به مسافه طويله ما كنعياش وما كيضرنيش الرجل ديالي. ايوا قولوا لي اختي كي جاتكم الجلابه ديالي، واش زوينه؟ كي جاكم الذوق ديالي؟ هذه اول حاجه. ثاني حاجه غادي نوريها لكم وهو القفطان. كلشي اختي كيلبس القفطان، ولكن انا هاد العام غادي نبدل وغادي نغير. انا هاد العام غادي نلبس اختي المخوار.
مخور اختي هو اللي غادي نلبس هذا العام. شوفوا معايا، هذا هو المخور اختي، راه القفطان حتى هو فيه الخضر وفيه، شوفوا معايا كيفاش كيجي هاد الثوب ديال جوهره. شوفوا انا كنحماق على هاد الثوب هذا، كيجي زوين، عندي فيه قفيط ناص بزاف ديال بزاف يعني ديال لي موديل. هاد المخور هذا كان جابتو ليا الاخت ديالي كادو من دبي، وشحال هادي، شحال راه جايه تقريبا شي عامين، وهو محطوط. هاد العيد هذا قلت ضروري غادي نخيطو، غادي نلبسو. هذه اول مره غادي نلبس المخور في حياتي، يعني مولفين غير القفاطن ديالنا وداك الشيء ديالنا. هاد العام قلنا ضروري نبدلو. شوفوا معايا تبارك الله الخدمه ديالو كيفاش دايره، شوفوا شحال زوينه. شوفوا الطريزه، وهاد لي زيستراس اللي فيه مخدومين من داك الشيء، ما كيطيحوا ما كيحيدوا من حتى شي حاجه. شوفوا الصدر ديالو حتى هو كيفاش كيجي بهذا الشكل مخدوم، كيجي زوين بزاف. حتى هو درت ليه خياطه، خياطه هو ديالو كتجي كتخيطي على حساب الفورمه ديالك نتيا. هو ديجا كيجي هكا مخدوم، انت كدير عند الخياط غير كيفصلوا عليك وكيجمعوا صافي، كيجي ساهل بزاف وما كياخذش وقت عند الخياط. بحال دابا الا جيتي حتى النهار الاخر او اليومين الاخر وبغيتي تخيطي، ما يقدرش يقول لك الخياط لا، حيت ما كيطلبش منه بزاف ديال الخدمه، غير كيقطع الثوب وكيلاقيه وكيخدموا صافي. يعني هو راه خادم راسو الثوب، ما غادي يدير لك السفيفه، ما غادي يدير لك عقاد، ما غادي يدير لك حتى شي حاجه. يعني كيجي مخدوم هكا زوين. وصراحه هذه اول مره غادي نلبس المخور، واول مره غادي نخيط مخور ونلبسو. قولوا لي كيف جاكم حتى هو، واش زوين؟ صراحه انا عاجبني بزاف ومحمقني، وفرحانه حيت غادي نلبسو. مولفين كنلبسو القفاطن ديالنا لا يعلى عليهم، ولكن ضروري اختي مره كنبغيو نبدلو. فقلت هذه المره غادي نلبس اختي هذا المخور اللي جاني كادو من عند اختي، ومن هذا المنبر كنقول لها شكرا ليك على المخور. اخر حاجه بغيت نوريها لكم، هو دابا كاين باقي شويه يعني الجو بارد والشتا وداكشي، ما نقدروش نلبسوا حوايج خفاف تحت الجلابه، خديت هاد البوديات اللي كيكونوا بالكولون ديالهم. شوفوا معايا ديال مبرة، خديته في الباج. شوفوا عنده هاد دونتيل في العنق، وعنده حتى في الكميم، وكاينه حتى في الرجلين ديال الكولون. شوفوا معايا مبره خفيفه وزوينه ومحفره، كتجي لاصقه تلبسيها تحت الجلابه، تحت القفطان، تحت اي حاجه، كتجي زوينه. بما انه باقي الجو بارد ما نقدروش نلبسوا الجلابه خفيفه هكاك منها اللحم، فضروري غادي نحتاجوا ليها هادو حتى هما خديتهم. صراحه زوينين هادو، اكونسيي زعما الكاليتي ديالهم وداكشي زوينين بزاف، ضروري خصهم يكونوا عندكم. صراحه انا عجبوني وغادي ناخذ فيهم الالوان. وهذه هي الحويجات ديال العيد اختي، ما خبيت عليك حتى شي حاجه، هادو هما الحويجات ديال العيد، ماشي شي حاجه كثيره. مخوار وجليلبه ما كاينش ما وجد منهم في هذا الوقت هادي. داكشي علاش كنقول لك راه كل واحد كيمشي على جهدو على القياس ديالو. يعني ما دايرينش حنا جوج جلالب ولا جوج قفاطن ولا بدل من هنا ولا حاجه اللي غادي نلبسوها نهار العيد وغادي نفرحوا بها وصافي، وهذا الشيء اللي كاين. ولكن ما نساش لك اختي انك ما تبخليش عليا اختي بالبارطاج وبلايك لا فيديو. الله يعطيكم الستر، انا كنطلبكم وكنتمنى انكم تزيدوا تشجعوني اكثر، تخليوا لي بارطاج ولايك لا فيديو باش هكا كلشي يشوف لا فيديو ديالي. وكنتمنى تخليوا لي في التعليقات كيف جاوكم الحوايج ديالي ديال العيد، واش تبغوني نبقى نبارطاجي معكم بحال هاد الحويجات ولا لا. وفي اخر لا فيديو كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه والرزق والتيسير وبكل ما كتمناو، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم على خير وبخير.